la différence بين يعني la préparation، بين l'ambiance تاع العام الاول وتاع السنة؟ السلام عليكم. c'est كما تقول les années هادو l'année passée mais جوزتو هاد العام كاينه différence par rapport في النظام وفي les moyens. par exemple la préparation تاع l'année passée cette année مش كيف كيف. هاد العام درنا la préparation مليحة، deux stages، واحد فيهم بيننا في l'Allemagne. c'est pas donné بأي فريق يروح l'Allemagne يدير la préparation ديالو. حنا بريبارينا بها كيما نقولو، ان شاء الله عندنا ان شاء الله واجدين ان شاء الله. و l'ambiance في ال groupe؟ ال groupe الحمد لله العام كاين des jeunes joueurs فامي، الله يبارك، كيما نقولوا سهلنا لهم الاندماج في المجموعة تاع l'équipe. ان شاء الله العام ان شاء الله يكون عندنا bon groupe ان شاء الله باش نكونوا على وقت ان شاء الله. justement داروا لنا باللي خرجوا لكم لسانكم في الخدمة، واش تعبتوا بزاف، تعبوكم وحرصوكم؟ premier stage كان c'est pas vraiment côté physique، mais deuxième stage وين خدمنا مع ال préparateur ديالنا، درنا beaucoup plus côté physique ولعبنا 3 4 matchs amicaux. Nabil, 3 jours باقي باش pour entamer la compétition. Comment trouvez justement le groupe؟ Est-ce que vous êtes prêts pour ce premier match؟ voilà، c'est pas 100%. اي فريق، ما كاين حتى فريق راه واجد 100% باش ال premier match. رانا كما نقولوا رانا في باش 25% تاعنا، وان شاء الله حنا ان شاء الله ماذا بينا ان شاء الله نهار الماتش نكونوا كما نقولوا 100% ان شاء الله. خونا نبيل ساعته probablement يكون قائد الفريق، كيفاش تحس على اذا المدرب خذا قرار يكلفك بهذه المهمه، كيفاش راح تحس بهذه المهمة؟ القرار هذا جا من الاداره، من ال président، جا من المسيرين، جا من جا من ال président، المدرب. قرار كيما نقولوا c'est un capitaine، ال capitaine باش يحافظ على المجموعة ديالو، يحافظ على ال groupe. انا هنا باش انا ولا l'autre joueur بالجيه ولا بوكنشوش، l'essentiel ان شاء الله l'objectif تاعنا ان شاء الله هذا العام لازم يكون عندنا bon groupe ان شاء الله. نبيل، بعد المباريات ولعبتوا انت وسلامه comme dans l'axe، c'est nouveauté. بعد المباراة الأولى كنت هضرت لي قلت لي ça va، commence تقول الآخر. دوكا كي خريت البطولات انت كيفاش انت وياه في وسط الدفاع؟ كيما نقولوا اختيار هذا تاع المدرب، دار يلعب في l'axe معايا هو ولا l'autre joueur، l'essentiel كيما نقولوا ان شاء الله هو par exemple c'est un arrière gauche وين دار في match amical في l'axe معايا وكان دار très bon match، bon match كيما نقولوا. ان شاء الله في premier match تاع البطولة ان شاء الله نكونوا ان شاء الله نكونوا في المستوى ان شاء الله. سكوسي عندنا مكرا الوقت صعب في الاول تاع بعد تلعب في الصبون، la pression ترسى في les joueurs يخرج من 10 سنين زينا الصغار في les joueurs، non c'est des jeunes، donc les passes des joueurs jeunes و pas la pression، la pression l'année passée كتاوي donc سينا وين كتاوي بريد نديريه. je préfère كانت ندير لنا في الصلاة والضراء لازم ندير لنا sans pression. هذا عاون les jeunes باش ان شاء الله bonne ان شاء الله. القسمي محمد سعيد سكتيزي وزو.